6 رسام. وهذا هو ال corps moteur كما راكم تشوفوا فيه، وهذه المنظومة الكهربائية نتاعو كما راكم تشوفوا فيه كيفاش جاي. عندنا هنا عزل حراري كما راكم تشوفوا فيه، وهذه هي الداخلية احنا شفناها من قبل. هذه فيما يخص ال double cabine، يعني واسعة ما شاء الله. هذه هي خرطة. المهم كما قلنا هذا هو المحرك، double cabine راهي كما راكم تشوفوا فيها، وهذا المحرك نتاعها كي simple cabine كي double cabine، c'est le même moteur 1.5 102 حصان كما رانا نشوفوا فيه. طلوا برك نشوفوا est-ce que la chaîne حديد وقاعدة تدور من هنا، راكم تشوفوا فيها la chaîne حديد. هذه تسمى حاجة مليحة زايدة خلاص. نبعث لك في ال message من بعد. او chaîne حديد على بالك؟ والله chaîne حديد. ايه مليح، والله غير مليح. في الواتساب. إيه. تاعهم. ربي يبارك فيك هذيك.